أتى الصباح حاملا معه آمالا جديدة وأحلاما قيد التحقيق. ما أجمل الصباح حين يبدأ بذكر الله، أصبحنا وأصبح الملك لله. اللهم أنت الرجاء ومنك العطاء وإليك الدعاء، أسألك يا جواد يا غني يا كريم أن تحفظني مع أناس أحبهم فيك. اللهم في الجنة أسكنني وأسكنهم، وعن النار أبعدني وأبعدهم، وعن رزقك الحلال أرزقني وارزقهم، ومن المرض يشفيني وشافهم، ومن العافية زدني وزدهم، وبمغفرتك ورحمتك اشملني واشملهم. ربنا لا تحرمنا من خيرك ومن عطائك وحقق كل ما نتمناه. ربي اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وارزقنا البركة في كل شيء. يا سامع الدعاء يا واسع العطاء. صباح يخطف من الشمس ضياءها، وأمل يمحو ألم القلب وعناه. أحبتي اتركون سمات الصباح الجميلة تخاطبكم لتصبحكم بالخير والتفاؤل. صباحكم بساتين من الحب تثمر سعادة وأمانا. صباحكم من الجنة أيتها الأحبة، عطر الله صباحكم برضا الرحمن. صباح الخير أحبتي.